بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني تبت إليك من الشرك شاك والشيوك شيخ الأكبر والكبريت الأحمر مالك الزمان متصرفين سلطان الأولياء والصالحين صاحب سر والماني قدوتنا وشيخنا وسنا أستاذنا مولانا مرشدنا حضرت سيد شيخ محي الدين عبد القادر جيلاني حساني والحسيني رضي الله تعالى عنه اللهم تقبل توبتي ونعمي في هذه الطريقة العالية القادرية اللهم طهر قلبي من الحساد والكبر والرياء رضيت في الطريقة العالية القادرية صلى الله عليك محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليك يا نور الله وازواجه راهل أول أرني بجمالك يا رسول الله